بسم الله الرحمن الرحيم محمد أحمد حامد محمود قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشير نذير داع شاف هاد ماهد إن منج ناه رسول نبي أمي حمي هاشمي عبدي عزيز حريص سليم الرؤوف الرحيم طه مجتبى تاسم مرتضى حامي مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب من ناصر منصور مصباح عامر حجازي نزاري كرشي مزري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كليم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي نفي مامون معلوم حق مبين متين رسول الرحمة أول آخر الظاهر باطن نبي الرحمة يتيم كريم حكيم خاتم الرسل سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد خاتم عادل شهيد رسول الملاحم